حي الله ابو حسن السلطاني، احلى موكب. وين الحامض عمي؟ صب لنا حامض. بخدمة زوار الامام موسى بن جعفر. اليوم كم يوم صار لكم؟ 4 ايام ماجورين. ادعو الله يوفقكم ويكثر خيرك. الله يوفقك. 5 ايام صار لهم. حي الله خدام موسى بن جعفر، وهاي الدلات الحلوة، النحاس والفناجين والقهوة والشاي. ان شاء الله البيت يرزقك ازيد وازيد ان شاء الله. ماجورين عيني. خلينا نصور الشوربة. وين ابو الشوربة؟ ابو الشوربة، وهذا ابو الشوربة. يلا عمي وزع للزوار، وزع. حي الله القريعات، خدام موسى بن جعفر. هلا عمي، هلا بالزوار، هلا بالزوار. انت متابعتني باليوتيوب؟ هلا بيك. الله يخليك عمو حبيبتي. يلا عمي وزع شوربة للزوار. تفضل يا زاير، تفضل يا زاير. عالشوربه، عالشوربه، عالشوربه. هلا بالزوار، هلا بالزوار، هلا بالزوار. موكب حجي علي للقراعات يتشرف خدمة زوار الامام موسى بن جعفر عليه السلام. خالي زيارة عمي، ورا الزيارة، احنا مو بقاعه كوفي، احترم زيارته. تحية وهذا اللي ياكل. اي عمي، اي عيني. هلا بالزوار، هلا بالزوار. حي الله الزوار، زوار باب الحوايج. عيوني على راسي عيوني. ان شاء الله، ان شاء الله. تفضل يا زاير، على الشوربة، على الشوربة. تفضل زاير. هلا بالزوار، تفضل عيني، حياك الله. هلا بزوار الامام موسى بن جعفر. اثنين شوربة عم وحده. رحم الله يديك. قلبي. حميد، حميد تعال بويا. هلا بالزوار، شاي حامض قهوة كابتشينو. هلا بالزوار، تعال بويا. هاك يا ودي لامك صايمه خطيه، اركض. صب للزوار، صب للزوار. دف صدرك يا زاير. شاي حامض نوم بصره. لا عم زيارة حبيبي، احترم الزيارة عيوني. ايه. حي الله القريعات، خدام الامام موسى بن جعفر. خادمك عيوني، انا خادم، نتشرف نخدم وياكم الجميع. امة محمد تاج الراس. ان شاء الله زيارة مقبولة. افلح من صلى على محمد وال محمد. صلي على محمد وال محمد وعجل فرجهم والعن عدوهم.